ما الفرق بين علي وبين الله؟ ممكن تجاوبني انت كانسان شيخ؟ علي بن ابي طالب عليه السلام لا ينفع ولا يضر ولا له اي شيء من دون الله تعالى. علي يتحرك وينام ويأكل ويشرب بقدرة جبار السماوات والارض. اللي جعل علي هو الاله وهو يعني اليوم العالم مثلا في الثله تذكر نبي الله محمد دائما او تذكر نبي الله موسى دائما، لا يعني بانها لا تحب محمد النبي او انها لا تعتقد بان النبي محمد افضل من موسى، لان اثبات الشيء لا ينفي غيره. فحينما الشيعه تذكر علي او فاطمه او حسن او الحسين، لماذا؟ لانهم مرتبطين بالله، فلو جردنا الحسن والحسين من شيء اسمه الله لا تكون لهم قيمه امام الناس. فقيمتهم عند العوام الشيعة أو عند الشيعة لارتباطهم بالله. وخير دليل القرآن الكريم يضج بذكر موسى أكثر من النبي محمد. فهل نقول لأن موسى ذكر أكثر فهو أفضل من النبي محمد؟ قطعا لا، لأن النبي محمد ورد في القرآن الكريم ذكره 4 مرات فقط في اسمه، فقط 4 مرات، إنما موسى ورد في القرآن ذكره 235 مرة. فإثبات ذكر موسى لا يعني الفضيلة. فذكر علي لماذا؟ لأن الرسول يقول ذكر علي عباده، وعندكم حديث حب علي إيمان، يعني إذا هو حبه إيمان إذا خلينا أذكر أنا مع اعتقادي بأنه عبد من عباد الله تعالى. نعم، علي بن أبي طالب عليه السلام لا ينفع ولا يضر ولا له أي شيء من دون الله تعالى. علي يتحرك وينام ويأكل ويشرب بقدرة جبار السماوات والأرض. أمن أعطيك المايك أنت تحكي براحتك على مود يكون حوار هذا. الآن أنا جاوبتك، من توصل المداخلة أي شيء فيه يتعلق على جوابي لك الحق. الآن ثم لي السؤال، أنا جاوبتك، انت تقول غلط انا اقول صح، الحكم للجمهور. بعد هنا سؤالي، انت نفس ما سالتني راح اسالك بنفس الموضوع. بما عندكم المدد، طلب المدد او الاستعانه بالاموات كفر وشرك، فهل تستطيع امام الجمهور برد علمي بنزول من البث نزل من البث